اهلا بحضراتكم وفيديو جديد. معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهارده زي ما حضراتكم شايفين هنركب بديل الرخام وبديل الخشب. وطبعا الوحدة اللي تحت دي ركبت بعد ما ركبنا بديل الرخام وبديل الخشب. بشكر طبعا استاذ كورولوس بعت لي الفيديو النهائي لان انا ما كنتش موجود بعد ما ركب الحاجات دي. النهارده هنعرف الحاجات دي بتركب ازاي، بديل رخام وبديل خشب. وطبعا في الستيل لونه نحاسي مش ذهبي، الذهبي التقليدي والفضي ده لون نحاسي ومدي شكل شياكة جدا. اول حاجة بنبدأ نركب بديل الخشب في حائط زي ده، لان الحائط دوت هيبدأ من الشمال مش هينهي للاخر، هياخد جزء من الحائط. وزي ما حضراتكم شايفين بنبدأ نحط سيليكون عظم تركي. طبعا انت بتمشي شكل زجزاج، لو بديل الخشب يعني مفهوش حتت بارزة عريضة فانت بتمشي بالطريقة دي، لو هو في شرايح عريضة فانت بتمشي نقط تقيلة كده. طبعا بدأنا كده بالمقاسات، طبعا صاحب المكان مظبطها على الوحدة بتاعته. بنبدأ نقسم وبعد كده بنعمل خلع للجزء اللي فوق. طبعا الخلع ده بتبدأ تعمل زي بروف عليه بقطعة صغيرة، لما بتتظبط بتبدأ تشتغل على اللوح الكبير وبتقطع بالقطر كده بنفس مقاسات القطعة اللي انت عملتها. بتفصل وفي طرف من تحت كده بتبدأ تشيله عشان البديل الخشب يريح طبعا في مكان الخلع. بنبدأ طبعا مهم جدا المقاسات في موضوع بديل الخشب وبديل الرخام، وزي ما حضراتكم شايفين المقاسات بتبقى مظبوطة بالظبط عشان الشكل في النهاية يطلع شكله شيك جدا. بديل الخشب 17 سنتي اللي هو 2.5 أو 25 السمك بتاعه، ده أعلى بديل خشب في السوق وشكله بيبقى قيم جدا. بنبدأ بعد ما خلصنا كده بنجيب شرايح الستيل وبنبدأ دي شريحة ستيل 4 سنتي، بنبدأ نقطع على قد المقاس. وبعد كده بنمشي بسيليكون عظم تركي. طبعا مهم اللي انت تشتغل بسيليكون عظم تركي وما تمشيش خط في النص على ظهر الستيل، لازم تمشي بطريقة زجزاج كده بنفس الطريقة عشان لما تيجي تضغط على الشريحة توزع السيليكون في الظهر ويبقى كل الستيل في ظهره سيليكون. بتبدأ تثبتها جنب بديل الخشب وبتضغط عليها كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين كده، بتلزق كل الستيل طولي كده. بعد كده بنبدأ ناخد مقاس بديل الرخام. لما بناخد مقاس بديل الرخام بنبدأ نقطع بالقطر. بحاول اوضح لحضراتكم بطريقة قريبة جدا بحيث ان انت تبقى فاهم الفيديو والطريقة ماشية ازاي. بعد ما بتقطع بالقطر بتمشي مرة واتنين تاني، لما بتيجي تفصل بعد كده الموضوع بيكون بسيط وسهل جدا. بتبدأ تقطع زيادة شوية وبعد كده بتشوف ايه الزيادة عندك علشان لو الوزرة مش مظبوطة. بتبدأ بعد كده الكم ملي اللي انت يعني قطعتهم زيادة بتبدأ تشيل. طبعا كان في عوجة فوق الوزرة شوية فانا قطعت زيادة عشان امشي على عيبها وبقطع بنفس الطريقة. طبعا مش برضه اقطع بالصاروخ عشان ممكن الصاروخ يقطع حته زياده. وبعد كده ببدا اراجع وبعمل نقط سودا زي ما حضراتكم شايفين على الوزره. لو في حاجه معوجه، كل حاجه معوجه في الوزره ببدا اديها نقطه اسود عشان اخلي الصاروخ يظبطها على عيب الوزره. بعد كده ببدا اطبع علبه الكهرباء، بحط سيليكون عظم، بحط لزق الاول وبعد كده بحط سيليكون عظم وببدا اضغط اللوح في المكان المحدد ليه زي ما حضراتكم شايفين كده. بضغط كويس جدا على اللوح علشان يطبع السيليكون في الظهر وبعد كده ببدأ اقطع. طبعا انا بقطع اصغر شوية، مش بقطع يعني مكان السيليكون كله، انا بقطع اقل من مكان السيليكون او الداخلي بتاع السيليكون. وبعد ما بركب بديل الرخام ببدأ اقطع الفتحة بتاعت علبة الكهرباء على قد المكان بالظبط. بفتح بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا افضل حاجة وانت بتفتح علبة الكهرباء دي هتبقى الصاروخ، مش هينفع بصفيحة منشار
او قطر، الموضوع هيطول معاك جدا. اسهل حاجة اللي انت تقطعها بالصاروخ. بعد كده ببدأ اراجع على المقاس زي ما حضراتكم شايفين. العلب طبعا اتفتحت اصغر شوية، وبعد كده في الاخر هنبدأ نقطعها على قد المكان بالظبط. هنا بنبدأ نوزع السيليكون العظم التركي. طبعا السيليكون العظم التركي اللوح بياخد 2 أنبوبة سيليكون عظم تركي، والسيليكون اللي أنا شغال بيه ده ممتاز جدا. يعني ممكن حضرتك تاخد شكل العلبة وتشتغل بنفس النوعية دي أو شكل العلبة دي، حاجة محترمة جدا. ببدأ أوزع السيليكون العظم شكل زجزاج بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، شبه بوزع على أغلبية اللوح. ولو في علبة كهرباء ببدأ أوزع حواليها بطريقة كويسة بردك زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني بوزع السيليكون وبرمي بردك خامة، مش بمشي الوش بتاع السيليكون كده وخلاص، لا أنا بوزع خامة تقيلة. اللوح طبعا بياخد 2 سيليكون عظم، طبعا بيشبعه جدا وبيمسك في الحائط بيبقى ممتاز. يعتبر انت بتحط 1.5 شكل زجزاج والنص انبوبة بتوزعها على الحروف زي ما انا ماشي كده. ودي مهمة جدا اللي انت تمشي على الحروف علشان تضمن اللوح بيتثبت من كل الاتجاهات. ببدأ اظبط جنب شريحة الستيل بالظبط، وببدأ اضغط كويس جدا. طبعا مهم اللي انت تضغط في كل اتجاهات اللوح عشان توزع السيليكون العظم في الظهر. طبعا شكل بديل الرخام ده ممتاز جدا، شكل كأنه لوحة رخام فعلا، وشكله هادي مع بديل الخشب شكله ممتاز. وفي الطرقة اللي هناك دي طبعا هتتعمل مراية جنب بديل الخشب، هسيبها لكم في اخر الفيديو تشوفوا شكلها قبل التركيب وبعد التركيب لان هي ما اتصورتش فيديو. هنا بقى العلبة اللي كنت بقول لحضراتكم عليها، انا بقطع اصغر وبعد كده ببدأ افتح العلبة على قد العلبة بتاعة الكهرباء بالظبط وقد المسامير. وبعد كده يفضل ان انت تركب الوشاش على طول، بتمسك اللوح كمان اكتر. ببدأ هنا نقطة مهمة جدا اللي انت تبدأ تراجع بالمتر على شريحة الستيل عشان تبقى قد بعض، يعني ما بقاش حتة ستيل ضيقة من فوق وحتة اوسع، لا. وهنا بص التقفيل بقى شبه بالملي، مفيش ولا حاجة ناقصة في الالواح. ومهم جدا الشغل دوت تقفيله يكون بمقاس مظبوط. انت بتقطع القطعة وبترجع تراجع عليها كذا مرة عشان تطلع مظبوطة. اخر شريحة انت بتعملها لازم تشيل منها الطرف بديل الخشب علشان ينهي معاك بمربع، ما ينهيش بطرف كده نهى معاك بمربع وشكله بيبقى ممتاز جدا احسن ما يبقى فيه طرف بديل الخشب. كده بدأنا نخلص الحائط زي ما حضراتكم شايفين. بتمشي القطر حوالين علب الكهرباء علشان لما تيجي تشيل الستيكر يتشال بطريقة بسيطة وما يتعبكش او يمسك في مكان علبة الكهرباء زي ما حضراتكم شايفين كده. واللمعة بتاع بديل رخام طبعا شكلها ممتاز جدا. ببدأ افنش الحائط واشيل كل الستيكر. طبعا الحائط ده خد 10 بديل خشب ولوح بديل رخام و2 شريحة ستيل. ده الستيل النحاسي طبعا شكله اشيك من الفضي بكتير مع بديل الخشب زي ما حضراتكم شايفين، بيكون شكله اهدى من الذهبي وشكله ممتاز. وزي ما حضراتكم شايفين التقفيل والتقطيعات بتاعه الالواح وشكل الفينش عامل ازاي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. هسيب لك في الاخر بردك الحائط بعد ما ركب الوحدة زي ما حضراتكم شايفين. مشكور طبعا، يعني استاذ كورولوس بعت لي الفيديو دوت، ما كنتش مصور النهاية. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله. وهسيب لك الطرقة فيها بديل خشب بالمراية، فكرة كده ممكن تنفذها عندك. اشوفكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.